جبت لكم ريحه رمضان بهذا الحلو التونسي اللي تزينوا به سهراتكم و même مناسباتكم بلا سكر florentin وتجي ناجحة 100%. ما تنساوش ديروها حفظ وتبارطاجوها وتخليو les j'aime و commentaire. récipient نحطوا 250 غرام لوز effilé مع 65 غرام سكر glace، نخلطوهم ونضيفوا 45 غرام بياض بيض مع 25 غرام عسيله وتخلطوا حتى يتشمخ كامل اللوز. تروحوا تسخنوا le four على 150 درجه وتجيبوا ال moule تاع سيليكون تاع les mignardises، انا خيرت قلب ولا اي سيليكون يكون عندكم صغير وفيه trou وين تحطوا الحشو ديالكم. بعد ما نعمروهم نضغطوا عليهم بكاش اداه باش نتحصلوا على trou في الوسط، نطيبوهم 10 دقائق، نخرجوهم نصيبهم نفخين شويه، نعاودوا نعبزوا عليهم ونرجعوهم الفوق باش يتحمروا من الفوق، نعاودوا نخرجوهم ونخليهم يبردوا باش نديموليوهم. ولا صبتوهم من تحت شوية يلصقوا قلبوهم على الوجه تاعهم باش ينشفوا. الحشو راح نعمروهم ب la pâte tartinée من عند Moon Excellence، نص عمرتو بذوق noisette chocolat والنص عمرتو بذوق noisette، جاو واحد البنه روعه مع المكسرات، ما نحكي لكمش على البنه. تنساوش تشاركوا في الطنبوله اللي نظمتها مون اللي فيها اكثر من 1000 هديه باش تربحوا سهلة مهله. اشروا la pâte tartinée Moon Excellence ذوق noisette ولا noisette chocolat، تفتحوا الغطيوات تلقاو code QR تسكانيوه وتشوفوا الهدية. انتم بالمكسرات اللي غطستهم في الجلوكوز والعسيله، قولوا لي حبينا ولا ما حبينا.